النهاردة بدأت الشغل في حاجة صعبة شوية، لكن كان نفسي أتعلمها بقالي سنين، وهي طريقة بناء القباب. الشغلانة دي حصرية شوية، ومش أي بنا بيشتغل فيها لأنهم عارفين خطورتها كويس، وإنه أي غلطة صغيرة بتتراكم، وفي أضعف الإيمان ممكن تؤدي إن الشكل ما يطلعش مظبوط، لكن في أسوأ الظروف ممكن تؤدي لمشكلة كبيرة. حسن الحظ إن الأوضة دي كنت عاملها سقف خشب، فهسيبه موجود وأعمل القبة فوقيه في حالة لا قدر الله لو حاجة وقعت تقع عليه. في أنواع وأشكال كتير، لكن الأوضة دي مساحتها 2.5 في 4، فأكتر شكل مناسب هيكون القبو. هو عبارة عن نص أو ربع دايرة بطول الجدار الطويل. أول خطوة بتتعمل هو إنهم بيبنوا هرم على الجدار القصير، وبعد كده بيحددوا المركز اللي عايزين يشتغلوا عليه. هنا في غلطة خطيرة برا الموضوع لكنها مهمة جدا: ممنوع نسيب أي كيماويات لوحدها في وجود حيوانات في المكان. هنا الفرخة دي ما حصلهاش حاجة، لكن للأسف الدرس ده اتعلمته بتمن غالي شوية، فيفضل ناخد بالنا من الموضوع ده. مهم انه المركز بيكون في نص الحيطة من فوق لو حابين نعمله على شكل نص دايرة كاملة، وبننزل بيه لتحت شوية لو حابين نعمله على ربع دايرة. هنا انا عملته على ربع دايرة علشان كنت حابب اوفر في الطوب. بنقدر نحسب عدد الطوب عن طريق اننا نضرب عرض الحيطة في 3.14%، في حالة اننا لو حابين نعمل نص دايرة، او نقسمه على 2 لو حابين نعمل ربع دايرة. المهم رحت اسأل على شباك زي ده كده علشان احطه فوق، قال لي بيعمل 300 جنيه. فكان عندي غربال مخروم استخدمته بداله، والحمد لله طلع شكله أحلى بكتير. اللي أعرفه إن من مميزات القباب إنها أوفر إلى حد ما بالأسطح الخرسانية، لكن طبعا مش أوفر من باقي الحلول التانية زي الخشب وخلافه. لكن بيبقى فيه فرق كبير في درجة الحرارة سواء في عز الصيف أو في عز الشتاء. درجة الحرارة بتبقى منتظمة أكتر، ومعدل التغير فيها أبطأ بكتير. وفوق كل ده بيقولوا إنها مقاومة أكتر للهزات الأرضية والزلازل وحتى انجرافات التربة. معنديش فكرة الصراحة، لكن شفت مهندس كبير بيقول كده، وأعتقد إنهم بيفترضوا إنها معمولة بشكل هندسي، واللي منفذها ناس عندهم خبرة كويس في بناء القباب. المهم جدا ننبه إن الشغلانة دي خطر إلى حد كبير، ووارد جدا إن الطوب يقع وهم شغالين. وشفت بعيني بنايين عندهم خبرة، والشغلانة دي بيبقوا وارثينها أبا عن جد، والطوب وقع على دماغهم وهم شغالين. فمهم جدا لو حابين ننفذ مشروع زي ده، خاصة المبنى سكني، إننا نستعين بمهندس مختص وناس عندها خبرة. لكن أهم ميزة بالنسبة لي في بناء القباب، وهو اللي خلاني مصر إن أتعلمها، إننا ممكن ننفذها بدون استخدام حديد أو خرسانة أو أسمنت أو حتى طوب. ممكن ننفذها في أي أرض صحراوية معزولة لو توفر عندنا طمي وقش فقط. مع افتراض طبعا إن في مصدر مياه نقدر نحضر الطوب، وكمان بنعمل منهم المونة. من المفترض إن ده بيديله عمر افتراضي أطول، نتيجة إن المبنى كله معمول من خليط واحد، زائد إنه بيبقى أفضل في تنظيم درجات الحرارة. لكن التكلفة الوحيدة بتكون في الوقت، وصحيح إنه الوقت أغلى مورد بنمتلكه، ومنقدرش نعوضه بأي شكل من الأشكال. أوقات كتير بيكون أفضل حل عمليا إننا نطلب مساعدة من الناس أو نشتري منهم وقت. لكن في أنواع من الأنشطة بيكون ليها قيمة مضافة أغلى من الوقت، وأحيانا بيكون استثمار كويس جدا إننا ننغرس في نشاط وتيرته بطيئة. وده لأن الحياة مؤخرا بقت سريعة جدا، ومعدل تغير السرعة نفسه بقى سريع جدا بشكل ما نقدرش نتوقعه أو حتى نقدر نواكبه. السرعة دي بتخلينا نتوتر ونقلق من المستقبل، وتأثيرها سلبي جدا على الإنتاجية والصحة النفسية بشكل عام. بالنسبة لي حسيت إن البناء نشاط ممتع جدا من الأنشطة دي، وفي الآخر بيبقى فيه إنجاز مفيد ونتيجته مرضية جدا. لما جيت أشتغل في القرش نفسه، كان في نوعين من الطوب. في الأول قررت أستخدم الكبيرة، قلت ممكن توفر في الأسمنت وتبقى محملة أكتر. وطبعا أعتقد إنه لو حد عنده خبرة من الممكن تنفيذه بأي نوع من أنواع الطوب، لكن حاولت أكتر من مرة وللأسف كان كل شوية عمال يقع. فبعدها جربت بالطوبة الأخف، والحمد لله لقيت إنها بتثبت مكانها كويس. وأعتقد إن السر في ضبط نسبة الرطوبة المناسبة في المونة، ووضع الكمية المناسبة ما بين الطوب وبعضه. وأنا شغال لاحظت إن أكتر حاجة بتستغرق وقت، بغض النظر عن تحضير المونة ورفع الطوب، إن أنا بضطر أمسك الطوبة مكانها لفترة لحد ما تنشف وتثبت في مكانها. على الرغم من إني شفت ناس بيشتغلوا في أحجام أكبر من كده بكتير وما بيضطروش يمسكوا الطوبة لوقت طويل. شفت ناس تانية بيثبتوا حبال على نقاط متوزعة على القرش، وبيربطوا في الناحية التانية تقل،
وبيستخدموا الحبل ده في تثبيت الطوبة مكانها بعد ما يحطوها، فعملت كده وهجرب بكرة ان شاء الله. بدعواتكم الموضوع ده ينفع ويتم على خير بإذن الله. ربنا ينجح مقاصدكم كلها ان شاء الله، ويرزقنا جميعا السلام النفسي اللي بندور عليه.